يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون قوارب الكوسة. اليوم رح نعمل مع بعض قوارب الكوسة بصلصة البشاميل، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة بسيطة ورح تحبوها. طبعا هاي الوصفة تعتبر من الوصفات الكثير طيبة اللي ممكن تشتغلوها بالكوسة. تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للكوسة. الكمية هي كمية تقديرية. أنا تقريبا هون استخدمت 2 كيلو من الكوسة، غسلتهم كثير منيح، بعديها حطيتهم بالمصفاي، صفيتهم كثير منيح من المي. هلا هون رح أبلش أقطع فيهم. طبعا رح نشيل الراس ورح نشيل القمع اللي بيكون من تحت، وبعديها رح أقطعهم بالنص بهاي الطريقة. رح أشتغل هون كل الكمية. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لحجم حبات الكوسة، لازم يكون معنا وسط، يعني ما تكون معنا صغيرة وما تكون كمان معنا كبيرة كثير. رح أحكي ملاحظة بالنسبة لطريقة العمل، ممكن تعملوها بطريقة ثانية، إنكم تحفروا حبات الكوسة وتطلعوا اللب منها بعديها تقطعوها، بس أنا بفضل إنه في البداية نقطعها بهاي الطريقة بعديها نشيل اللب منها. طبعا هذا المكان اللي احنا رح نحط فيه اللحمة، فحاولوا انكم تحفروها كثير منيح، بس بنفس الوقت ما ترققوها، يعني ما تكون معكم رقيقة، ولازم يكون عنا الجزء الابيض لسه موجود. هلا هون رح ابلش اسلق فيها على مية السلق. هون حطيت الملح ورح انزل هون حبات الكوسة. رح احكي عن الاستواء، تكون معنا مستوية بس ما تكون معنا ذايبة، لأن هي بصلصة البشاميل ما راح تاخذ وقت كثير، فالأفضل إنه لما نيجي نطلعها من مية السلق إنها تكون معنا مستوية. بقلبها كل شوي. المدة هي حسب كمية الكوسة. بعديها لما أشوفها إنها استوت معي راح أشيلها من المي وأحطها بالمصفاي حتى تتصفى تماما من المي. الخطوة اللي بعديها هون راح نحضر للحمة. راح نحتاج كمية من الزيت النباتي، واستخدمت هون حبتين بصل حجم وسط قطعتهم ناعم طبعا على الفرامة. راح أحطهم مع البصل الملح والفلفل الأسود، بقلبهم. بعديها هون راح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون أنا استخدمت نص الكمية مفروم بقري والنص الثاني مفروم الغنم. كمية اللحمة هون تقريبا 600 جرام. بقلب اللحمة مع البصل، وأول ما أشوف عندي اللحمة بلشت تنشف ميتها راح أحط البهارات اللي هي نص معلقة من الهيل، الفلفل الأسود، البابريكا، البهارات المشكلة، وأكيد هون راح أعدل الملح. بقلبهم. بعديها هون راح أنزل معجون الطماطم. أنا هون نزلت العلبة الصغيرة، تساوي عندي 3 ملاعق كبار من قلب اللحمة مع معجون الطماطم. هون راح أرخيهم بالمي السخنة حتى تتشكل معي شوي من الصلصة. هاي الصلصة راح أحطها، راح أشيل منها شوي وأحطها مع البشاميل، بتركهم يتسبكوا. كيف بنعرف إنه اللحمة تسبكت مع الصلصة؟ بظهر الزيت على الوجه. هيك عندي اللحمة جاهزة. هلا هون رح نحضر للبشاميل. بالنسبة للبشاميل هون رح نحتاج 50 جرام من الزبدة، ورح نحتاج كمان هون ربع كاس من الطحين. بحمص الطحين شوي على جنب حتى تذوب عندي الزبدة. في حال حبيتوا تستخدموا السمنة أكيد ممكن. بنقلب الزبدة مع الطحين لما يشرب عندي الطحين كل كمية الزبدة. بنزل الحليب. رح أحكي ملاحظة، إذا حسيتوا الطحين بهاي المرحلة كبتل معكم ممكن تزيدوا معلقة من الزيت. رح أنزل هون 3 كاسات من الحليب السائل. بنزلهم على دفعات مع الاستمرار في التحريك. حطيت هون معلقتين كبار من الجبن السائلة، طبعا اختياري، تعطي نكهة كثير طيبة للبشاميل. المطيبات اللي راح أحطها هون مع البشاميل، راح أحط توابل مرق الدجاج بالإضافة للفلفل الأسود والملح. بحركهم. لازم هون نستمر في التحريك حتى يغلى عندي البشاميل وحتى ما يكون بالخليط أي إشي من التكتلات. هيك عندي البشاميل صار جاهز. بطفي الغاز وعلى طول بشيل البشاميل وبحطه بالصينية اللي احنا رح نشتغل فيها. بنحط كمية منيحة. بوزع البشاميل وبعديها هون راح أرتب حبات الكوسة.
طبعا هون مع البشاميل أنا حطيت 3 ملاعق من مية البندورة اللي كانت على اللحمة، بتعطي نكهة طيبة للبشاميل. بنرتب حبات الكوسة بهاي الطريقة، بعديها بنحط اللحمة، حطوا كمية منيحة من اللحمة، وهلا هون رح أوزع البشاميل. طبعا عنا البشاميل هون رح يكون شوي ثقيل، ولازم تخلوه شوي ثقيل يعني ما ترخوه. واخر اشي هون رح احط جبنة الموزاريلا، ممكن تحطوا جبنة الشيدر زي ما بدكم، وراح ارش هون على الوجه البابريكا، بتعطي نكهة طيبة وكمان بتعطي لون تحميرة حلو. هيك عندي الصينية جاهزة. طبعا كمية البشاميل اللي ظلت معي بالصحن حطيت عليها نص كاسة من المي السخنة، حركتهم بسرعة وحطيتهم بالصينية حتى تكون عندي صلصة البشاميل اللي من تحت شوي رخوة وتغلى حبات الكوسة فيها. رح أحكي عن الفرن، رح يكون عنا من تحت على درجة حرارة 180، تركته مدة 10 دقائق، بعديها شغلت الشواية من فوق حتى أخذت معي الجبنة لون التحمير. أنا قدمت هون جنبها الرز بشعرية، بيعطي نكهة كثير طيبة. طبعا طريقة التقديم بترجع لكم. ما شاء الله الطعم بجد جدا شهي، وصفة كثير حبيناها، بتمنى كثير إنها تعجبكم. إذا عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم الفيديو، اللايك للفيديو والاشتراك بقناتي، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.